الموضوع ديالنا هو حب شباب. بزاف ديال الناس عندهم مشكل مع لاكني. هذا من بين المشاكل اللي شائعه بزاف وبزاف بزاف، لا عند المراهقين ولا عند الراشدين. اليوم غادي نبغيو نعرفوا اكثر بهذا المشكل ديال حب الشباب، اشنا هو وشنو هما الاسباب ديالو. دونك حب الشباب تيكون عند بزاف عند في سن المراهقه. دونك ابوبري 80% ديال الناس تيكونوا عندهم هذا المشكل، مي با كو في سن المراهقه، كيكون اوسي عند النساء نسبه مهمه انتر 20 و 29 سنه. دونك ابوبري 50% ديال البنات اللي كيكون عندهم هذا المشكل، مي اوسي عند العيالات اللي تيكون عندهم ان اج بلوز افونسي انتر 40 و 47 ما بين 40 و 47 عام، تيكون عندهم هذا المشكل بنسبه ابوبري ديال 40%. دونك مشكل تيهم بزاف ديال الناس في توت لي زاج كونفوندو، ماشي غير لي جون ولا لي جون اللي في سن المراهقه. افيكتيفون دونك اي واحد يقدر يجي حب الشباب اليوم. تري بيان. غادي نبغيو نعرفوا ايضا الاسباب ديال هذا حب الشباب اشنا هي بالضبط. دونك حب الشباب تيكونوا باغ اكزومبل الناس اللي ما كيكونش عندهم كاع طول حياتهم وتيوصلوا لواحد لاج وعاد كيولي عندهم حب الشباب. دونك يا دي ريزون كي جوستيفي هاد لاباريسيون ديال حب الشباب. دونك يا بليزيور فاكتور اللي كيخليو حب الشباب يتكونوا في البشره. دونك عندنا ان فاكتور كي هرمونال اللي هو مهم بزاف. دونك عندنا دو هرمون كي سون امبورطونط في تكون حب الشباب اللي هما لي زاندروجين. هاد لي زاندروجين سي دي هرمون اللي ديال الراجل ماسكولين نورمالمون اللي تيكونوا عندهم اسونسيالمون عند لي زوم. اي هاد لي هرمون وكيخليو لا برودكسيون ديال لو سيبوم كدار اي لي بوتون بار لا سويت. دونك ماشي هاد الناس عندهم كميه كبيره ديال هاد لي هرمون اندروجين، نو عندهم دي ريسبتور ديال هاد لي اندروجين au niveau de la peau qui sont plus actifs. Donc ça fait que la production de le sébum et de les boutons elle est plus importante. On a une deuxième hormone qui est aussi importante, c'est l'insuline. L'insuline كنعرفوها chez le diabétique, ولكن l'insuline كتكون عاديه عند الناس اللي تيكونش عندهم الديابيت. Donc هاد l'insuline elle régule le taux ديال le sucre ديال السكر في الدم. دونك اون سي بيان كو الناس اللي كياكلوا بزاف ديال الحلويات ولا مواد اللي تيكون فيهم السكر بزاف، احنا عارفين كاملين بان كيكون عندهم علاقه مع كتكون علاقه مع تكون حب شباب. دونك هذه سي تو افي فري اي سا سو في ا ترافير هاد الانسولين. دونك لي برودوي اللي تيكونوا هيبر غليسيميون اللي تيطلعوا الانسولين كيخليو الانسولين كدير اون اكسيون بلوز امبورطونط ou c'est lié à la production de le sébum. Aussi, عارفين بأن المعدة هو le deuxième cerveau de le corps. Le premier cerveau c'est le cerveau en tant que tel, ou le deuxième cerveau c'est les intestins. Donc الناس اللي تيكون عندهم des problèmes au niveau ديال المعدة بحال la maladie de Crohn ou la l'ulcère ou la d'autres problèmes de digestion وكي كيتألموا par rapport لهاد les problèmes ديال المعدة تيكون عندهم علاقة. كنشوفوا les chercheurs ils ont fait un lien une corrélation entre les problèmes digestifs et l'acné. Donc حتى المعده مسؤوله على المشاكل ديال المعده فيها دي نيوروترانسميتور ياك اللي كيخليو لا برودكسيون ديال لي هرمون كدار. دونك المعده معلقه بلا برودكسيون ديال لي هرمون اللي معلقين بلا برودكسيون ديال لو سيبوم ان اكسي اللي كتخلي لا بروليفيراسيون ديال الحبوب كدار في الوجه. نعم. دونك بليزيور فاكتور. بزاف ديال الناس ما كيعرفوش هذه المساله هذه، انه كاين كيقول لك غير سن المراهقه صافي الشباب كيبداو كيجيهم هاد حب الشباب بشكل اللي هو عادي، صافي غيفوتوا هذه المرحله هذه غادي يمشيو وكينساو ان يقدروا يكونوا اسباب اخرى من غير باغ اكزومبل الهرمونات، من غير مجموعه من المسائل. يقدروا يكون باغ اكزومبل المعده فيها شي مشكل، يقدر يكونوا الجهاز الهضمي ديالنا فيه شي مشكل. دونك هنا خصنا نردوا البال لهذه المسائل. aussi le stress. الناس دابا اليوم عندنا ان بروبليم ديال لو ستريس كي مونديال. الناس ils sont très stressés فيهم le trac tout le temps. d'où داك l'expression بالفرنسي la boule au ventre. donc c'est lié l'intestin. donc le fait d'avoir le stress كيخلي la production ديال les hormones كترون شويه، وهذا لو ستريس هذا في les périodes difficiles كيخليونا باغ اكزومبل اون ديفلوب دي بروبليم داكلي اللي ما كانوش قبل. دونك سي توت اي ليي والجهاز كله عنده علاقات بيناتهم. دونك لا برودكسيون ديال لاكني في الاخر سي دي كونسيكونس ديال هادشي كامل. داكور. دونك خصنا نردوا البال حتى من الستريس اللي كنعانيو منه كل نهار بطبيعه الحال، اللي كنظن انه ولا مرض العصر. اليوم واش نقدروا نقولوا حب الشباب غير هو هذاك اللي كينوض في الوجه، اولا كاينين مناطق اخرى كينوض فيها؟ دونك حب الشباب عنده بليزيور سيفيريتي.
كيكون ما صعيبش بزاف فاش تيكون عيف الوجه دونك لوكاليزي اي لا اون فا بوفوار تريتي فاسيلمون ولا تيكون حب شباب كيتناشر في مناطق وحدين اخرين بحال الكتف بحال لو توراكس ولا لو فيزاج دونك فاش تيكون هاد المجموعه كاملين كيكونوا توشي باغ الحب شباب ان جينيرال سي اون ابل سي سكون ابل اون اكني سيفير et خاصها ان سويفي ميديكال شي ان ديرماتولوج اللي غيتبع هاد المراحل ديال لاكني باش تبرا دون لي ميور كونديسيون دونك بوركوا لي ميور كونديسيون حيت الا ما درناش ان تريتمون لاكني الا خليناه هكاك والحبوب كيكونوا مزيدين في الوقت وداك الشيء دونك سي ديفيسيل دو تريتي كانت اون ليس تريني دونك il est important de prendre les devants et de traiter الشباب في الوقت باش ما يخليوش لا تراس. نعم وكنظن ان اليوم العلم تطور والطب تطور ولي ديرماتولوج ديالنا عندهم الحلول اليوم لهذا لاكني خصنا غير كيف ما ذكرتي اننا نمشيو عند الاخصائي في طب الامراض الجلديه في واحد الوقت اللي هو مبكر باش يمكن له يلقى معنا الحل ويمكن لنا نبداو العلاج ديالنا في اقرب وقت تري بيان. دونك اليوم كنشوفوا ان بزاف ديال الناس اللي عندهم لاكني اللي قرروا انهم يتريتيو كيف ما قلتي وكاين الناس اللي خلاوه. اليوم هاد الناس اللي كيخليو لاكني باغ اكزومبل في الوجه ديالهم او في مناطق اخرى في الجسم شنو هي المضاعفات اللي تقدر توقع له الكور ديالهم؟ دونك لاكني الى خلينا هكاك ما درنا ليه والو l'impact le plus important هما لي سيكاتريس دونك كيخليو دي سيكاتريس اللي كيبقاو طول الحياه اي هادشي سي دوماج باسكو الا كنا درنا تريتمون في الوقت لي سيكاتريس كان داكشي غيبرا في الوقت وما غيخليش لي سيكاتريس دونك هذا هو المشكل الكبير. ثاني حاجه بغيت نهضر لك عليها هو ان باغ اكزومبل لاكني فيه 3 تيب واما il se présente sous forme de kyste كيكون تحت البشره واما sous forme de point noir وهذا سي دو سيبوم اللي كيكون اوكسيدي مع الكونتاكت ديال الهواء اوسي سامبلومون كيكحل او لا ثاني حاجه سي لي بوطون اللي كيكونوا انفيكتي دونك هادو ces 3 types d'acné les تيكونوا différents عندهم des traitements différents en fonction de l'acné et en fonction de la sévérité ديالو. Donc là, le point noir il se traite par des produits qui ils ont une action spécifique kératolytique كتسمى واما كيكونوا دي بوطون انفيكتي لا خاص ان انتي بكتيريان دونك il faut lutter contre واحد لا بكتيري سميتها بروبيوني اكنس واما تيكونوا دي كيس دونك là il faut aussi c'est une inflammation il faut un traitement qui est anti-inflammatoire local. Et des fois, ce كامل ne suffit pas, donc il faut aller chez le médecin pour avoir une médication qui est adaptée اللي كتعاون من الداخل من الخارج ومن الداخل. إلا سمعتي بالنسبه للناس اللي كيكونوا عندهم هاد لاكني ديالهم سو فورم دو بوين نوار وكيمشيو كيديروا ان سوان دو فيزاج وكيبداو يحيدوا في هذوك لي بوين نوار هادشي واش ما يقدرش يضاعف الحاله ديالهم ويوقعوا في مشكل اكبر او لا حتى هذا من بين الحلول اللي ممكن هذا ما بين الحلول دونك الا كان واحد عنده دي بوين نوار وخارجين اي تو سا دونك فو ميو فير دي سوان دو فيزاج ولكن شي دي بيرسون كومبيتونت ماشي عند اي واحد خاص لو ديرماتو هو اللي يعرف يقيس الوجه باسكو هادشي كيقدر يخلي دي سيكاتريس انكور اون فوا هذا هو لو بلو غران انمي ديال البشره هما لي سيكاتريس باغ لا سويت باسكو سي تري ديفيسيل ابري باش نحيدوهم دونك وي هادشي هذا من الحلول اللي خصها دير عند ديرماتو كيدير ان سون دو فيزاج اللي كيحيد لي بوين نوار اما بور لي بوطون لو فيت دو لي توشي او لا دو لي زيكرازي هذا كيزيد يسبب مشاكل اخرين يفو فريمون با توشي واخا لانفي ديال كتكون انا حبوبه كنبغيو نقيسو فيها فريمون خصنا نتجنبوا بالماء اكثر باش ما نقيسوهاش باسكو هذا هو لا بلو غران سورس دو سيكاتريس. افيكتيفمون هنا كنشوفوا بزاف ديال الناس اللي من بعد فاش كبروا الوجه ديالهم ما فيهش لي بوطون ولكن فيه بزاف ديال لي تراس فيه كاين لي تراس اللي كيختلفوا كاين اللي غير سطحيه وكاين اللي عميقه كتبان لك حفره كاينه في لابو وهادشي ما بغاوش شي واحد يوصل ليه دونك سكي في من الاحسن اننا نمشيو نديروا التشخيص ديالنا المبكر عند الاخصائيين في طب الامراض الجلديه. غادي نمشيو للحلول اليوم زينب شنو هما الحلول اللي متوفره اليوم ونقدروا اننا نخفوا بها ولا نقصوا من الحده ديال هاد لاكني؟ دونك لاكني خاصها اون روتين كومبليت دونك ما يمكنناش نديروا غير ان بتي سوان ونحبسوا ونقولوا صافي جي تريت لاكني نو لاكني خاصها اون روتين كتبدا بلو لافاج اللي هو اون ايتاب تري امبورطونت دونك لو لافاج ديال لو فيزاج علاش حيت لاكني كتكون معاها اون بو كي très très grasse donc كتكون عندها une production ديال le sébum اللي كتكون مزيده دونك خاصنا des produits qui vont venir réguler داك la production ديال le sébum باش تخلي la peau حيت le sébum c'est le premier هو اللي كيخلي الحبوب يكبر دونك
la première des choses, c'est traiter le problème de la source, le traitement de l'excès de sébum. Donc, deuxième des choses. إلا سمحتي لي غنبقاو توجور في اللافاج اللي كيبان لي مرحله مهمه وهنا كيختلفوا لي برودوي ديال الغسل ديال الوجه حيت كاينين دي برودوي اللي هما مزيتين واحد شويه كاين كل واحد شنو كيدير دونك هنا غير باش الناس يعرفوا الناس اللي عندهم لاكني كيفاش خصو يكون هذا لو برودوي اللي كيغسلوا بهم وجههم خاصو يكون ديرماتولوجيك d'accord. اول حاجه لو برودوي لافون اللي غنستعملوه بور لاكني الصابون العادي ولا اللي كيتشرى في لي غراند سورفاس ما خدامش لاكني كيزيد يسبب لاكني دونك سي با دو تو اون سوليوشن خاص ان برودوي كي كونسو ولا مصاوب عند لابوراتوار اكسبري بور لا بو اكنييك دونك سي ان برودوي اللي غيكون نون كوميدوجين دونك ما غاديش يجي يسبب انكور بلوس لاكني ما غيخنقهاش غادي il va réguler la production de le sébum donc غادي يخلي داك le sébum يكون moins actif ثالث حاجه il va avoir une action antibactérienne donc غادي يجي يحيد داك la bactérie اللي هي qui est importante في l'acné حيت c'est une bactérie spécifique سميتها propionic acnes بحال اللي قلت لك donc le lavage est une étape très importante واخا ما نديروش الماكياج ولا الرجال اللي ما تيديروا حتى حاجه في وجههم il faut savoir que rien que la pollution ou la sécrétion de le sébum في النهار كامل خصها تحيد le soir effectivement ou le matin aussi parce que كدير une production pendant la nuit pendant le sommeil donc l'excès de sébum خصو يتحيد aussi bien في الصباح aussi bien que في الليل donc le lavage se fait matin et soir mais pas plus حيت الا زدنا بقينا نغسلوا فيها plus qu'il ne faut كدير بحال ان effet rebond ou la production de le sébum كتكثر donc il faut c'est un juste milieu il faut vraiment suivre واحد المراحل اللي كنكونوا عارفين دونك كنظن هضرتي على هذه المساله ديال الغسل ديال الوجه وهذه مساله مهمه عند الناس اللي كيعانيو من لاكني وكنظن حتى الناس اللي ما كيعانيوش من لاكني خص يولي عندنا واحد لو ريفليكس ولا تولي عندنا واحد لا روتين كل صباح كنفيقوا كنغسلوا وجهنا بان برودوي اللي كينقيها افيكتيفمون ادابتي للنوع ديال البشره ديالنا النوع ديال البشره داكور اكزاكتومون دونك دوزيام ايتاب انا كنصح جميع البشرات c'est une étape importante اللي ما كنديروهاش en général c'est le tonique هذه c'est une solution pour les petits budgets c'est juste une eau florale مزهر المزهر الا دوزتيه بان كوطون على وجهك كيحيد الكالكير حنا عندنا في المغرب الكالكير بزاف الماء النسبه ديال الكالكير طالعه بزاف ميم الماء ما نقدروش نشربوه دونك داك البشره كتخلي الكالكير كتبقى الكالكير في البشره اوسي بيان كو سور لي مان وداك الشيء خصنا نديرو ان تونيك اللي غيحيد الكالكير وغيقاد لو بي اتش ديال لابو حيت لو بي اتش ديال لابو حتى هو مهم ما خصوش يكون ان انفيرونمون ترو اسيد ولا ترو هذا دونك ليتاب الي سهله elle est pas chère زعما يقدروا اوسي بيان نلقاو ان تونيك اللي كيكون ادابتي لابو اكنيك فيه دي زاكسيون ادابتي لابو اكنيك ولا الى عندنا ان بودجي ضعيف دونك سي لو فلورال مزهر elle fait très bien l'affaire ثالث حاجه donc c'est le traitement هذا c'est le point clé ديال le traitement de l'acné donc le traitement تيكون une crème adaptée le type de bouton اللي عندنا في الوجه donc plusieurs acné et plusieurs types de traitement de l'acné. Donc en fonction du type d'acné اللي فسرت avant. Exactement. Le traitement ديالو. Exactement. Donc هنا il faut avoir un conseil qui est personnalisé pour avoir le bon traitement اللي كيناسب le type d'acné. Donc une fois on a lavé, une fois on a tonifié, une fois on a traité, il faut protéger. واحد خاصو يحمي راسو من اشعه الشمس حيت الشمس هو النيمي نيميرو 1 ديال البشره aussi bien pour les cicatrices donc un bouton اللي تيكون sensible مع اشعه الشمس كيكحل وكيخلي لي سيكاتريس دونك اشعه الشمس كتضر بزاف هاد لي بو اكنيك que aussi bien que pour les peaux عاديين الشمس كتخلي le vieillissement cutané يدار plus vite à cause de la photo-oxydation de la peau donc خاصنا des antioxydants اللي نهضر عليهم في مره اخرى اللي كيخليو لابو ما كتشرفش بلو فيت كو نيسيسير ولكن بور لو كا ديال لابو اكنيك الاشعه الشمس كتضر دونك il faut un écran اللي تيكون adapté لابو اكنيك encore une fois حيت encore une fois, on a plusieurs types d'écrans. L'écran ديالهم spécifique. اللي ما غاديش يخنق البشره، اللي غيكون non comédogène donc، اللي غيكون adapté لا بو اللي كتكون grasse، donc ما غاديش يزيد البشره. Donc
l'écran تهوى فيه وفيه il faut vraiment choisir les produits اللي تيكونوا vraiment مناسبين لو تيب دو بو باش تكون عندنا بشره صافيه. نعم انا زيد كنشكرك بزاف حيت صراحه اليوم عطيتينا دو 360 بارابور لهذا الموضوع ديال لاكني او حب الشباب حيت بزاف ديال الناس اليوم خصنا غير واحد شويه لورينتاسيون باغ اكزومبل فاش كنقول كنشد حبوبه وكنحيد منها هذاك الشيء كتبقى لا تراس و سي فري فهو كيخلق مشكل كبير للناس حيت كاين هادشي فيه الحريق فيه الالم يعني لاكني حبوبه ما كتكونش عاديه اي واحد كتنوضنا فيه حبوبه بعض المرات ما كتشوفهاش ولكن الناس اللي عندهم لاكني هادشي كيضرهم وكيألمهم دونك داكشي علاش خاص بحال قلنا ان تريتمون اللي غادي كالمي هذيك لا دولور اون بروميير ليو ولكن ثانيا اللي غادي يشافيها وما يبقاوش لي تراس. اليوم بالنسبه للناس اللي ديجا كيخرجوا هذاك الشيء من لاكني ديالهم واش من غير انهم يحبسوا باغ اكزومبل انهم ما يبقاوش يقيسوا في هذاك الحبوب ديالهم واش كاينين دي برودوي اليوم ادابتي باش ما يخليوش هذوك لي تراس او لا Oui, donc فاش لاكني كتسالي وكيبقاو كو لي تراس كاينين دي برودوي ادابتي سي دي برودوي اللي ينقصوا من لا بيغمونطاسيون ديال لا بو دونك اون سيكاتريس سي كتكون في بلاصتها بلو فونسي على الوجه ان جينيرال دونك كتكون شويه كحالت مع الشمس وداك الشيء دونك خاصنا نقدروا نعالجوه بدي برودوي اللي تيكونوا تري كونسونطري اللي كيهبطوا داك لا بيغمونطاسيون ديال لا بو البشره كتولي بوكو بلو كلير فهاديك لي زون اللي بغينا نهبطوا لهم لا بيغمونطاسيون افيكتيفمون دونك الانسان اليوم عنده عنده حلول وي كاين الحلول ولكن من الاحسن تجنبوا هذا المشكل باش نتفق معك ما نوقعوش مشاكل كيف ما كنقولوا حنا الحلقه ديالنا ديال اليوم ولا الانفورماسيون بعض المرات كتجي في واحد الوقت اللي معطله شويه على بزاف ديال الناس اللي ديجا قاسوا في هذاك الشيء ديالهم دونك كنقولوا لكم غير شي الاخر ما تقيسوش خليهم قاد وراه كاينين دي برودوي اللي يقدروا يعالجوا ولكن دائما كيبقى العلاج المبكر هو الحل كيبقى التشخيص عند لي ديرماتو فوالا لو سويفي ديال لاكني حيت كاين بزاف ديال الناس اللي كيبدا العلاج وكنعرفوا انا العلاج ديال لاكني في مده طويله كاين اللي كيعيا ما كيبقاش كيدير الدواء هنا كيفاش نقدروا اننا ننجحوا واحد لو تريتمون ديال لاكني ديالنا دونك في المراهقه سورتو بور لي غارسون ولا بور لي في ولكن بور لي غارسون اللي كتكون عندهم جوست فتره محدده ديال سي المراهقه اللي كتكون فيهم هاد لا بروليفيراسيون ديال لاكني خاص لو تريتمون يدار سور توت لا لونغور توت لا بيريود ديال هاد سن المراهقه سينون سا سير ريان دونك هادي سي سا بو بروندر دي زاني او لا ميم موان ولا بلوس مي سا ديبون دو شاكان كل واحد وشنو كيفاش جاتو المشكل دونك التريتمون كيبقى فريمون على مده طويله باش كنحميو لا بو ديالنا باش ما يرجعش لها المشكل بور لي فام اللي تيكون عندهم مشكل ما بين 20 و 29 سنه هادو سي جينيرالمون دو ا ان شانجمون هرمونال كيكون عندهم اون بوسي ديال لاكني سولمون في لي بيريود ديال لي ريغل دونك il faut traiter chaque mois au final ما خصناش نساو راسنا حيت il suffit d'un cycle pour avoir un bouton اللي يخلي une cicatrice donc c'est un traitement اللي كيكون على la durée و après كيكونوا des produits plus forts ou la moins forts donc فاش تكون لاكني في سن المراهقه عندنا des produits plus actifs اللي كيكونوا عندهم une action plus importante ou après كيكون عندنا par exemple une base de maquillage en même temps dermatologique qui a aussi une action pour هاد les boutons اللي كتكون moins fort ولكن كتخلي une homogénéité في la peau tout le long de نعم بالنسبه للناس او السيدات اللي كيكون عندهم لاكني وكيديروا او ميم طون لي برودوي كوزميتيك ولا كيديروا الماكياج هادشي واش غادي يزيد في الحده ديال لاكني ديالهم او لا كاينين اوسي دي برودوي ماكياج ادابتي لهاد الناس اللي عندهم لاكني دونك الناس اللي تيكون عندهم فريمون لاكني افيك دي بوطون مشاكل فريمون ديال البشره en général on déconseille totalement les fonds de teint اللي كتلقاو في les grandes surfaces. Il faut vraiment il بغينا نستعملوا quand même un fond de teint خاصو يكون non comédogène ويكون hypoallergénique يكون sans parabènes يكون vraiment une formulation اللي كتحترم la peau surtout كتكون très sensible donc هاد les fonds de teint وهاد les cosmétiques تيكون plutôt dermatologique et c'est vraiment conseillé de ما نستعملوش شي حاجه اللي كتكون comédogène contrairement au non comédogène اللي غتخنق البشره au final après une journée ديال الماكياج le lendemain البروبليم ديال لاكني كيكون beaucoup plus grave. نعم وصراحه خصنا نبداو نتعلموا السيدات هنا حيت علاقتهم بالماكياج علاقه يوميه خصنا نبداو نقراو هذاك الشيء اللي كنشريو وهذاك الشيء اللي كنديروا في وجهنا راه كاينين ديمو تكنيك بحال دابا كنتكلموا نون كوميدوجين ما كاينش سيليكون ما كاينش بزاف ديال الحويجات بارابين هادشي كنسمعوه بزاف وهادو كنظن ديمو اللي خصنا صافي نحفظوهم اليوم ونوليو كنردوا لهم البال فاش كنمشيو للباغا اولا كنمشيو للغروند سيرفاس ونشوفوا واش داك لو برودوي اللي شرينا
فيه هاد المواد اللي هي ضاره بالبشره ديالنا او لا. هذه الصحه ديال الوجه ديالنا رانا غير وحده ما عندناش بزاف. اليوم بالنسبه للناس توجور اللي كيديروا المكياج، حيت هذه النقطه هذه كيسولوا فيها الناس بزاف، واش المكياج هو في حد ذاته يقدر يعطينا المشكل ديال حب الشباب؟ وي على لون تيرم الا استعملنا ماكياج دو موفيز كاليتي اللي كيخنق بزاف البشره راه فورسيمون غادي يسبب مشاكل ديال البشره. خاص فريمون البرودوي اللي غنديرو على وجهنا يكون فريمون دو تري بون كاليتي وغادي يحترم البشره ديالنا، سينو راه كنسبوا راسنا دي بروبليم براسنا. دونك سا ايفيتي فو ميو utiliser par exemple une crème teintée اللي كتكون فيها une protection solaire. هذا c'est vraiment une solution اللي كتكون زوينه par rapport à tout type de peau. C'est ce que je conseille. Je préfère largement utiliser un fluide teinté non comédogène, dermatologique et en même temps fait la protection solaire. هذا c'est vraiment la meilleure solution pour tous les types de peau ماشي البشره اللي كتكون فيها الحب شباب. et كتخلي البشره كتنفس et en même temps elle est protégée et كتعطي une homogénéité في الوجه. دونك شكرا لك بزاف زينب لا فارماسيان 2.0. كنظن انا جاوبتني على كل شيء اليوم، كاع داكشي اللي كتقول في انستغرام راه خرجت منها كاع الاسئله ديالكم. كنشكرك مره اخرى زينب. انا اللي كنشكرك مره